في إطار حرص مجلس أبو ظبي للتعليم على تنمية المهارات الطلابية وربط الطالب بما وصل إليه الفن والعلوم في العالم وتعزيز الهوية الوطنية، يقام معرض إبداعات إماراتية للمرة الرابعة تحت عنوان هذا العام إبداعات إماراتية. ركزنا هذا العام على محاور ثلاث، أهمها الفن الإماراتي والتراث المحلي وغوغنهايم. ويمكن من خلال المحاور يقدر المشاهد يعرف بأن احنا حاولنا أن نربط الهوية الوطنية بما وصل إليه الفن العالمي من خلال غوغنهايم. الفن الإماراتي والتراث المحلي قمنا بدعم ذلك من خلال أن احنا تعاوننا مع مجموعة من الفنانين المحليين مثل محمد الاستاذ، مثل دكتورة نجاة مكي، مثل خطاط علي الحمادي. دربوا المعلمين عندنا وتموا طبعا المعلمين بدورهم نقلوا هذا الفن إلى الطلاب. طبعا من ناحية التراث المحلي قمنا بزيارة عدد من الأماكن التراثية اللي كنا نعتقد بأن مغيبة عن أذهان الطلاب من ناحية ربطهم، والحمد لله الطلاب ما شاء الله شاركوا. بدينا الإعلان عن الموضوع في فبراير، شاركت أكثر من 100 مدرسة حكومية في الحلقتين الأولى والثانية، وما شاء الله هذه الإبداعات كلها ما هي إلا انعكاس ما شاء الله لشغف الطلاب للفنون. دكتورة كريمة، كم خذتوا وقت لإنجاز هذه العدد الكبير من اللوحات؟ احنا في الحقيقة بدأنا العمل فعليا استعدادا للمعرض من سبتمبر هذا العام، وهذا يعكس المناهج الجديدة لمجلس أبو ظبي للتعليم في المناهج الفنية. ونحن بدأنا فعلا من ناحية تدريب المعلمين، لأن المعلم إذا كان فعلا عنده اطلاع على أحدث الممارسات بسهولة هذه الأمور ممكن تحدث داخل المدارس. كيف شفتي تفاعل أولياء الأمور اليوم؟ ما شاء الله أنا ما أحتاج إني أنا أتكلم، ما شاء الله أولياء الأمور وما شاء الله موجودين ويصورون ما شاء الله متفاعلين. أولياء الأمور أعتقد في دولة الإمارات وصلوا إلى مستوى من النضج المعرفي والفني إنهم فعلا يدعمون الطلاب إنهم يشاركون، وما شاء الله اليوم موجودين وما شاء الله جايين من العين ومن الظفرة، فهاي بادرة ممتازة ما شاء الله لدعم أبنائهم الطلاب.